أزول ومساء الخير مرة في الأول مرحبا يسون غنو فانون تذيان تسريد السيل المغربية الساقين الحد 15 دي مغرس جوج 2020 الساقية بلا شك كان يجبنوا لها ذا طناقية الكورونا فيروس طان الكورونا فيروس مازال قبض تروحين ذكران التمورة بعد ثمورياكيا لوروب مذيا تمورت الطليان تمورت الاسبان تمورت فرنسا ذكي الحساب يبوض غير 91 الموتى نيكنا 4500 ليكا كونفيرمي دي ثمورتني الجزائر ديالنا كيت مازال غيقبض في رواحين يسالني نقول هذاك الصباح كي لا دو جرد نموت ويس 4 كطريم دي سيدي ثمورني الجزائر دي لواني ديكيا 45 الحالات يعني ويكي كونفيرمي ديالنا كيت دي ثمورني الجزائر السقسي غاسبو ساكينيا يا هل ترى الجزائريين يبود الحال فلسطين هاد حبسين توفغان السنه بعد توفغ تسفون ثلاثه ياكل الجمعه تصدق قارن بليك الى كنحبس ديال واني ديكي سيدا ما نظن لان لا ريو تما وليني ندي قارن بليك خاطي الى لقيت جزائر كملت فرنسا ميمسي الا وطنكيه خاصو ما تقارن بليك الجزائر جوسكا ماتنون ني با ديكلاري سيتادير اون بونديمي دي تموت الجزائر خاصو ما في الجناس هي اون بونديمي انترناسيونال ديال الجزائر البليده اكل الجزائر ثمانية تيون سواطاس دي تيزوزون كيان كان كونفيرمي الزرامي مرا ناض الحالات يبطل 45 ايتورا دا شو اذا كان الحراك دي لواني دي ثمورا مره للجناس خدمت نومبارغو وتصفغنا راه يمثل نسن غرفرا يعني ظن كان دي فرنسا بعد لا ديكلاسيون قال لي دواغ فيليب ذم ديال مشطوح ديال الجزائر بعد ديميا الحكومه الجزائر تدمارياس وغلق السداويين تيسناويين يغرفزني مشطوح يغرفزني المسن مام وقيله تدونا غلقنا الجوامع وقيله يعني كيت يسالني نقولي ديفون ذاك الولان بليده ياكل الجزائر ثمن بوتيتر صغا ديكلاري كونفيني يعني رقم الحجر صحي كنقارن استعرض تيكي مرات تي مثلا عرفت نسقارش بس كي وفقوا الحرم انا عارف كل واحد تفاهم يعني كيت قاعد يتابعنا تفاهم الساكينيه الصحه الجزائريين انت تيتم زواروت انت تيت المزويره كنقارن سيدا ما نظن ذا شو ذا مكاني ساعات يقرا ولا باش مماح ذي الوقت ثاقينيه يجي تيدير مرات مورا الجناس جالسين تمورت نلجير تي مثلا نسقارش يكون في الحرم هذه اللي يدي ذاكيا دوغ بلاطو ماس مالك سعد علي اكس ديبيتي لا اف اف اس مالك الزول ثالميرت من خفور العظمه لاشين تي في المغربيه هي دارو وكان سقرد الشريحه لا الهلاكه كي دي ثمورت والهلاك ماشي وحدس زوين تيعنان زوين يديوسا ديال وقتاك تلمير مالك يعطيك صحة ما كنت دارك تلاقي دي ماس يوسف جارون ميليتون بوليتيك يوسف الزول تلمير زول في الأول ينفيون الحرمة زول كويا داخل السلن لواناكي تلمير يوسف يعطيك صحة أما كاين اللي يدي يعني كي تماس ديريكس واحد ميليتون بوليتيك نادير الزول تلمير مثقف قبل العرضنا الزول في سليمان الزول ولين تلمير في العرضين تلمير ثم كنت تراجع الوقت غرويض انا كنت نعرض نسوي على لندن يونيوم الجاي ناض الطبيب ولكن مس محمد جودار ديك انا كنت لي كونساي قد توالين قبل ما نبدا واحد نسي لا ديكلاراسيون جراد الساقيه كريمه وجود البرومي مينيستر انا غلافه من زون تمور الجزائر يدي مسلاين ناضي الذين فكينا راديو تي 3 الصباحيت بوساكي نادا شو دينا بعدني يعني الكورونا فيروس هناك بلي كثوره ماشي تكلاخ ماشي تكعرير يلاق يعني نطف سيريو الطناكيان وعاد نسل ودنو غالغرون. Les Algériens sont très conscients de cela. Il faut faire très attention aux manipulations. Et je l'ai dit. Il y a des. Il faut faire très attention aux voix qui souhaitent amener le pays vers le chaos. Croire que c'est le gouvernement ou c'est les Algériens qui quotidiennement sont avec leur peuple ici, qui travaillent H24 et qui eux sont derrière le virus, c'est incroyable. Je crois que le peuple algérien, c'est à lui de voir qui est avec lui et qui est contre lui. Qui veut qu'il s'en sorte et qui veut l'amener vers le chaos. C'est ce que je voulais vous dire tout simplement ce matin. ثقيا لا ديكلاراسيون على فم زون تمور الجزائر كيقار كي دي مانيبيولاسيون لان ويض فانا ذا وين الكاو تمور الجزائر ملك الو دي تزوارا الطناكيان كورونا فيروس بونديمي انترناسيونال ديكلاريتي تساتا غرانت تزمرت نالو ام سي كان الجزائر هكا ثوره الوقت كي تمشي 4 الموتى 45 اللي كونفيرمين ضرب لك ثمون الجزائر ساعه لي مويان خايدين يعني ناس بوسكيت كوين يعنان
تزمرت نضرب لك لو سيستيم سانيتير ديال الجزائر هذا بارمي لي سيستيمين كورا فوتيمي ساعه تسيرتيت لا ريفورم السيكتوري كي كشم كيت ولا كان الجزائر دي تونس يشبت قبل ما نعدي على الحراك كنت مثال النظام ثم زوارث دي السارتي التزريضه يوم بات تريز امبورطون تمنو غمقران imposer les termes du débat. Moi, je refuse comme confine dans le virus Corona. Parce qu'il y a le virus, il y a le virus. Il faut نظر تسوعت يدوس الفيروس. Parce que la قارن تسول الحكومة غينيا jamais دي تسوثي ذاكيس. وليو دي مسلاي في الحالة يعني الصحة تموت. فوالا. كي قرص الشعب لو قلاني ذس وقلاني كونترينس. سيتادير ثورة الحكومة غينيا مو اللي ضايدس فما دونك تيو كونترينس تيو كونتر الشعب. البروبليم ندايلا الساكيني هاد نهضر في الفيروسين قوي مي الساكية 27 تاع مغناس نطفن سيدي محمد 27 بيرسون 10 هنسرح نزيد عندنا 17 ندير كومباريسيون ايميدياتور وقتها كيف نهضر هو قلت نهضرها في اللسان لا سيتوياسيون دي دروا دو لوم اين كيضرون دي همورتنا راك دينا الصح يسخلع اكثر الفيروس كاين ما يلو غاين داس كيدنابين غاشي وغاين دي زاني 90 غاين لا تورتور alors que الجزائر سنيا دي كونفونسيون انترناسيونال سور لي دروا دو لوم سنيا لا ديكلاراسيون لو باكت انترناسيونال ريلاتيف دروا سيفيل اي بوليتيك اني عندنا نزرفان تسارتيث تلاوين لي ديسباريسيون فورسي وكاك سنيا في اللسان الجزائر الساكين اثان تغال مره وستعرف راس القواني في السنه وغايد السواعني سعده ما دير وقت بومبينا ما وقت قصدي مربح ما دير وقت توفيق مي سوا تاكي لا مالادي كاس تورا دناوض الشغل كاين تورا سي اون كريز سانيتير انترناسيونال تبدا الصين بون باش تسعى المخلفه في الهلاكه تاع عندنا تلقى تنقيل رابيد ديال العبد غروايط بصح نكوني كوشي كيدوسا توسد كي تسوع عندها ثم ورثنا ثم خلف شويه في ثمورايا كي الجناس تقدما ثم زوج نكوني تفا دون اون كريز ايكونوميك دي سو بلون ادريمن اقلا نسعى ان بروبليم باسكو نتشكل في الغاز في البترول يدير الشام 120 مليار دولار بارو قيا 17 مليار 34 مليار 34 دولار البارل ça donne 17 مليار بارو alors نحوز 55 مليار دامبورتاسيون دونك تسد دي السواح امثاكي تسد دي السواح نظن دا نسعى كريز كليماتيك ديال الجزائر اني عندنا طوال ضمان ولا سكوا كي ديرنا كي يا با واش امان هنخدم لنا شحال صلوات سي توجور كيف تسد ديرنا كي دير وقت عند لا كريز بوليتيك اللي تاغرافي لا كريز بوليتيك اللي زيك مي دوبي اون اني سي تاغرافي باسكو سال معنا تصاطاس خاطر ما الا داوض الحكم ونسعر لا كونفيونس الشعبي نس سواء تهم وراي قيت وراي تقدم من داكيت وهذا يمسعان دي غوفرنمون ليجيتيمي في فوتين يخبرنا كون تخندق لاغدا غينيا الشعب لاغدا غيني تغناوال وتمعاونا نكوني ويكي روح ندير سون تامبوزي الحكومات دامبوزين ايمان سنا في قدود افيكي ما بغض يا ديفيسيت دونك الديفيسيت كاين فوسي ضم القران غير الحكم ياكل الشعب باين فوين كيد الحكومه كي الشعب تيتسمنا راه قدود تيتسمنا وغير البروبليم اثاني سون طون تران ديتيليزي تورا لو فيروس كي بور ديتورني لوبينيون بوبليك alors que ça a des problèmes on doit discuter des problèmes non on doit discuter du virus qui est un problème parmi tant d'autres تورا بون باش كسوهاما مسك تيمورا يقلان خاطر توسع شاد نسنورفو الفيروس كي فقد لا تمورا غير زوان يتخذن اكثر النار هوني زون كلاسي استاد 1 2 3 وفرنسا لو بروميي ستاد فرنسا كلاسي ستاد 3 وي مي خاطر لي ستاد ثم زوج ساعه ستاد البروميي ستاد يقدم لا بريفونسيون On n'a pas fait de prévention en Algérie. Eh bien oui, parce qu'il faut qu'il y ait des campagnes de sensibilisation. Justement parce que الحراك برمي يسلوق قالنا كنكوني كورونا اللي استهزئ. نو ما تستهزئ لي ميديا والعفتة لي ميديا والعفتة لا سلام كان الغاشيك تسمعني في قالنا كنكوني قالنا الكورونا كاع سي ان كومبلو دو لا بار دو بوفوار. وي باسكو هونيك دنيغ لو ديفيسيت كي ولاش الامان غير الشعب الحكومي فهمتوا راه الو نسعى يكون كي هو اكاديك زمان دي مسنا في الشغل كي ماشي لي زوتوريتي بوليتيك نسعى الطباء نسعى قاعد خصنا ندير لي سبيسيست دي عنان الشغل كاين وهناك ساعات ما تبغي لا كونفيونس بقدود يكدم مسلاين ديال ديبات تفهمني وقدود فوالا مثلا داش يقدروا ندير مورا النظام فوالا سيني بلي حالات مورثنا غد في كدي ستاتيستيك ريال ساني تدو داش كي كنخدم الشعب غادي يدو
مي وين كنسعنا لها مثلا chaque صباح le ministère de la santé مالك يتاكد دي statistiques يتاكد دي اغماض On يتاكد connaît دي le chiffres. problème de l'Algérie. Moi, j'ai travaillé sur les statistiques. Ce qu'on appelle l'Office national des statistiques. اسك ضاد بالك اللي كاي كيتسكنوا الا Non, شكيت تسمنا راه نقول في كانت je vais te dire moi j'ai travaillé. شوف ضحكوا يتقسم. J'ai travaillé sur le programme du gouvernement. Et j'ai travaillé sur l'Office national des statistiques. C'est pas les mêmes chiffres. انت l'Office national des statistiques كان اورغانيزم يتبع الحكومه. دولة. C'est pas les mêmes chiffres. Donc ما تغض يوارينيك ما ترز لا كونفيونس غير وجدو ديال الحكام خاطر كيس كيدي طول العام يوعى راس ما دي غالما ما دي هضر الصح وتتسمى راه مثلا الساقيه اللي حاله لا سونتي ولا صني المينستر لا سونتي ديكلافي نعدينا كون ساعه مي بادري من دنا دواوي alors qu'à un certain moment دواوي وطن وطن الكونسير alors qu'à un certain moment parce que je connais un peu le truc كي الكونسير يعني عندنا مصطفى بيير ماري كوري ولا لي بروبليم اللي عندنا alors qu'à un certain moment ils avaient un ministère de la santé ولا عباس فهمنا الا كريتو تي سوسيتي كتندري من لا سونتي انت ياك ذميس فوالا لي زالجيريان امشي لي حاله نصوب ساكين ونسعرها جو في الي بلو لوا سي مورا يتواتوشينا ساكين سواطانيا غيني ما راه داوين مدانا شو كثن ديك السن ديريكت لي زاناليز 4 سوايع سالير ديبيستاج نكوني نسعى ان سول انستيتو على l'échelle nationale c'est باستور ميدان غير نسمكتي باستور وليو دو يخدم شتا الخميس ميم سي واش نو سحيتو راك شي ما كواغني كاين هكا راهو كونفينمون تو لي ريزولتا 48 اور من 4 ايام سي طري يفوا كراف 72 الو كان داني نص عن 4 اور وماكسيموم 4 سوايع صعيد فمضل لي ريزولتا دي زاناليز بون دونك يفو ديسونتراليزي ساكين انستيتو باستور يفو كلي زوبيتو هاد الساعه عندها لكن باسكو لي حاله زمات تروح روين الهرا دونك الا كنسوج ديما نكوني واش راه نقابل دونك ابارتير دو لا مو جو كروا كون زميراني اللي ثورا نديسيدي نكون اذا شي يضرون دي تمورت لان قادر يلحون مو جو كروا لا ساجيس سي تو ميليتون de Hirak de décider. Moi, je suis pour de faire un appel, par exemple. On dit voilà, on peut arrêter pour un moment. Mais de décider sur le وقت. Parce que ماشي un جاكاكي بي on nous arme maintenant غنود نسوغا ça veut dire on بعدك تعرض وغال صبريت. Donc il faudrait que décider soit 15 يوم تسوى sur une date de reprise. De reprise, mais il a les حالات كاملة كاكينيا. Mais il a les حالة اللي ميتريزي. Il faut prendre des mesures de prévention. يوسف الو الجزائر السيكتور دو لا سونتي يوظن لما لدي كي تخدم رافاج ديال الجناس ماشي واش تمثل شو ديب الحاله في ديالي خمس باش دي تزوره افون ديرها في سقسيك الصودا رحمه ثم قرانت متر احمد حسين يقموثنا يومين كي يعدان الى الشيخ دي لونيفرسيتي ساكي شي شفنا ساكي شو اسمها دينا بلي لو بارود دي تيزي وزو il a perdu vraiment un pilier faire ربي par rapport au problème sanitaire يجونا كل الجناس notamment الجزائر ساكي راه نسل لو مينيستر يقارن ساكي هكذا الجزائريين الا قاد اذا خملا ديفيرونس وين يقلنا كيدس اكوين يقلنا الماتشي بومي مينيستر نو فوالا سي لو شيف دو غوفرنمون الفاميو ثلاث حاجه باللي وين وكذا كي قلنا لي زيزورباتور وين فاميو ثلاث حاجه باللي سونتون ديفازاج non seulement matière de الوقت و matière politique par rapport à ضارون دي تموت par rapport à l'avancée كساعه وجذوذ على بونسينسن الساقين باش نتاكني انا غيق لي زونيفرسيتي انا غيق لي زيكول انا ارجو باش نتاكني نخدم اون رينيون اكو المينيستير الشؤون الدينيه كل اوقاف باش تسفون الفتوى باش نتاكني نغلق الجامعه سا بوز بروبليم دو 1 دو 2 باش نتاكني اضغط على لي زونيفرسيتي كل لي زيكول و ميم طون ادجار لي فول هذاك من سي لوروب اور كو اكطوالمون ليبيسونتر دو ليبيديمي اثي ذاكي ديال لوروب دونك quelque part je laisse faire. Et en plus, la question sanitaire, on ne peut pas dissocier la question sanitaire d'un gouvernement de la question politique. Une analyse. La situation des hôpitaux les moyens par rapport au danger que ça a l'épidémie,
نسعى الروتار ماشي 10 سنين 20 سنه، نسعى الروتار 51 سنه اون اريير. لي زوبيتو نسعى ساكين، نسعى لوبيتال، نسعى ان انستيتو باستور، نسعى لوبيتال اين نعجه. Les deux hôpitaux c'est militaire. Non, bah, ça veut dire qu'il peut, non, qu'il peut dans des cas non, dans des cas, non, dans des cas exceptionnels, il peut accueillir l'arraché. Mais à Sagui, ça a une volonté, une réelle volonté pour mettre en place des mécanismes en matière sanitaire pour stopper cette épidémie. Notamment... Nous avons un budget, سمح لي يوسف، الحكومة جرات فرحان دوما كيخمم un budget spécial يعني القدر شحال pour يعني faire face الوطن les moyens de l'État seront mobilisés. ويا سن غيقنتو لي فول الجي باري ولاش Non, mais justement, mais même la superficie, non, maritime, ça ce qu'ils disent, mais ça c'est ce qu'ils disent. Mais il y a quand même des rapports, enfin des déclarations sur, par exemple, la CNV, la Société nationale maritime, nous connaissons البحر متصوره الفافورات هذاكيا. Par exemple, حاجي جالس البابور جالس طارق بن زياد يديك الشمس mais le rapport ancien vie ولا حاجه ما تشد به. On va suspendre les vols. Nous sommes confrontés à une situation. Il y a une situation réelle que vit le peuple. La situation qui s'est chez Ouguidoud, la situation qui s'est chez شحال سنين ياكي. تروح dans les urgences de bazar, تروح dans les différents services du bazar et en plus nous connaissons des centres. Parce que la superficie là, c'est un continent. À ce que je défie les autorités, un bilan réel sur la situation de l'île Sud, la situation des hôpitaux. Et en plus, si par exemple ils veulent vraiment faire face à cette épidémie, et là, au préalable, il a la sensibilisation, et en plus, dans des pays qui se respectent, ce n'est pas un responsable politique de prendre la parole face à cette crise. On a des spécialistes. Justement, les spécialistes, les spécialistes, خاطر مدينه ولا مالك يقام العقل معقول اسكي لي طون يوسف كو لا ساجيس تغلب باسكو تبات هضرون الناس ويدير استهزئ كيستهزئ non mais justement il faut le prendre non mais justement un spécialiste moi je suis persuadé بلي ولاش un spécialiste هذا دي هضرني الشعب سنين يكشم تسخام موسني قرار لي زوتوريتي بوليتيك il faut se préparer il faut mettre en place les moyens nécessaires. جراد يقارون on a mini moyens. الشيف gouvernement يقارون on a mini moyens. لاني سورديين كان ان اكزومبل شحال لي زافيون يديك شملتي لوروب الساكي كان ارثمول خاطر ولاش حبسنا باري الجي ولاش باسكو ليسبان صباح يكشمد الفافور سي لوروب الجزائر الساكي اسكو وكادي ديك شملتي لوروب اسكو كشملتي خامن نسن dans un lieu confiné, non seulement le dépistage, et en plus, il y a 14 jours, voire 15 jours, dans un lieu confiné, les symptômes, les hôpitaux, le système sanitaire, dans les pays qui se respectent. Et il y a le plan blanc et il y a le plan bleu. Est-ce que le gouvernement, les autorités publiques, est-ce que par exemple ils ont associé le secteur privé pour faire face? Si ça, en fait, on ne peut pas, on dissocier la crise sanitaire. Comment ça n'a pas touché le Zaïre, c'est le problème politique. Ceci dit qu'ils ne veulent pas trouver des solutions nécessaires et adéquates à la situation. On a vécu des expériences. On a vécu le 2001, on a vécu 2003, le séisme, on a vécu des crises. On a vécu des crises. À Ségui, on a l'impression qu'il n'y a rien à radar.
il y a pas vraiment une évolution ديال السونساكيا الساكيا كان اوطون كمس الشعب ادينا حشا ربي كان راه يسرن الشعب خاطر الساكي مالا توشى الشعب داروا ميسو زاوا اللي كان راه تاشي خاطر نتنيا ميم سي باغ اكزومبل دينا نحبس لي فول جون سوي سيور سيرتان بلي تفون داك لي فول على لوروب اننا كلي دون دي كوان كونفيني هو لا يوسف قبيما نسوسا قبيما دوار كنا نديرو واحد الطبيب يون طبيب ثاني يدنا سي لندن ضيف كالرئيس مس محمد جودي غزول. السلام عليكم تلميرت مثل قبل تلي ضيفنا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الزول في الأول أتينا تعرف مربي ذي موثن تاوي ربي شفي موضان أتسلماوك في الأول مرحبا سيسون. يعطيك صحة مس محمد جودي يعطيك صحة تلميرتك تم قرحات ذي تزورا كشد الطبيب قاكي الضمانة نتوجيان هذا مجاي الطبيب اسبوساكي توقت هو والدي تمور الجزائر غاف كورونا فيروس كيني كش على حسابك دا شو دي بول حالات خمني جزائريين اسكريتون اطفنا مالي دي سيريوزمون خاطر نقيت كعريرون الحراك ومطفى لي سلوغونيا تورا الصباح كيني الجزائر الصوت 4 الموتى 45 اللي كا كونفيرمي كتشني دا شو النصائح زمرنا لي كونساي زمرت تفكر وجود الجزائريين مس محمد جودي صحيت ما سليمان نشرة الدينية تزرموك اللي باللي تجمع ثم قراني تفن حاضر الموند تناد باللي ثاقي شيتين بونديمي يعني تحوزاك القاعة تحوزاك بالدن تحوزاك في مورا تحوزا تمورتنا ولي يموتنا 4 قاتنا رحمة ربي ولكن إلا توعية ثم قرا تلفون سونسيبيليزي لو بوبل خاطر ونتخمم ما حاشا في منا الساعة الطاسي مودان إكس عندنا هلاك كرونيك يوم يقارن دي كونسير دي زازماتيك وكاديك ساعات الهلاك بسميت التنفسي لي بروشيت كرونيك دي ديابيتيك دي سالي مرض كاردياك الا نفكر في لعبه داكي خاطر لعبه داكي ما موسيس الفيروس كوفيد 19 يعني سهلي تروح دونك مثلا النصيحه انه il faut sensibiliser le peuple الى قد فهمن الفيروس اللي ميتي يوار مليح التواليم يعني الاسبان الايطالي تيمورك الاوروب داك اللي تموت لونجلتير يعني 3 ساعات 21 يموتوا دونك الى قد نفوس كفوس وخاطر يزمر اللي يولي يجهد داك يحز الفيروس وسي ضر والو يعني هذه حلو نورمال لي سيمبتوم مسجوديه لي سيمبتوم فشحال في تفدون لي سيمبتوم فشحال في تفدون شحال لا ديوري نسد لي سيمبتوم ماشي درنا لي فيرولوج المجاني قال 6 ايام من 14 يوم يعني سنه نسمان ادفدوا الحماق راحوا قروا ومن بعد تيلي جان ريسبيراتوار زعما يونو التنفيس مليح ومن بعد سا بوس كومبليكي يعني سا بوس كومبليكي بنادم وجماد ريسبيري مليح هذه توخنق فهمت ايماجيني ونادي لي سيتانازماتيك يسعى الهلاكه ديال لابرونشيت كرونيك فهمت هذه لي ستان ديابيتيك يعني كاردياك عندها ستاسيون توما عندها 65 سنه 60 سنه يعني مليح دونك سي لو مومون دو سونسيبيليزي لي جون استعمل التلفزيون باش تفهمني الغاشي دا شوف الفيروس اشو الا كنخدم ترى لي كونساي على ليشال مونديال السوالي دوك اللي ودي عليك انا سنين الا قيمه دوك 5 سنوات ما توالى مانيك سالي سيمبتومك وتقرب على العباد ميم تا واش قلتيك اقيم 3 المترات وتقرب على الغرسون باش ما تصود يعني ما تصود مع الحاجه مشوار بنزانيك باش وصل تقدر يمدن يعني تكتب تولا الويب سايت تاخذ تو لي كونساي لحاجه سهل دونك لا نو غادي غادي انا كوتيليزي سما التلفزيون الراديو نافير دي كونفيرونس هكاكي السكايب باش تلحق المعلومات يمدن ثلاث تمسات لي مس محمد جودي وتعطيها فليك زاد وتعطي غير فليك سعيد ارشواي ثلاث تمسات لي مس محمد جودي قد يتسفونتو هذه الجهه الحياه كاكيه تعمو غاشي تميطعني غاشي بوتيتر نفسني مارفن لي سلوغو تغني لي سلوغو
ذاكي تصدق قام ديك الدونجي اسمها ديك ذاكي انا كي مجموعه ني عندها عدين 1000 1000 بيرسون 10000 شحال يمكن وقتاش تمساتك الحراك ديال الوقت كي بدت دي تمورنا الجزائر يا ولدي قارن الا كنحبس مومو 15 يوم الشهر سي هذا عدي تمساتك يا ولدي قارن بليك الا كتكمل تقرا ولا ياك الراي ماشي الراي كان النصيحه وكيف جايين من النصيحه للعلماء الدين فهذا ما تلحق ما كاين الجوامع اللي قاعد تظلم الجمعه اللي قاعد تخدم ديروا جروبمون يعني اذلون المشاكل اللي مقارنين بالفيروس كي تفهم ذاك يتوسن كاين ما تعرف الا قاعد تقيم الدخان فاهمه دونك تشوف هذا يعني بارمي ويقلحون الحركه كي ساعه الفيروس يعني سي لو كونتاكت سي توشي ناديو اسمها في السقويه فاهمه خاطر كنا نسعى اللي كاين تموت في الجزائر سواء 4 كموتون اللي كي سون سما كونتاميني انفيكتي دونك يون لقد سلن النصيحه كيما جاي دي تموت في الجزائر ولا قرا يعني خدمه الحراك يعني ديتو مشاكل كيما دونك فا دي تورا يبدو الوقت نسي العقل في المعقول الى الساجيس كنقارن بيان سور ما تلحقك الامر ما قلق ماشي الناس يخو تيزي لا ساجيس العقل بالمعقول وكنا نتمنى الخير يتموت في الجزائر نتمنى الخير تونس الكلي يعني الجو يسعنا العلم هذوك النصايح والشعب هذا يتبع ان شاء الله يدي ميدسان يدي فيرولوج يا ودن الدين ان انا تصل الحوايج يكون انسلي النصيحه نسل بارك الله فيك مس محمد جودي يعطيك صحة ثلمير تم قرحات مس محمد جودي ذم الجاي ذو الطبيب إلى سيريد سي لندن لونجلتير ثلمير يعطيك صحة ندير سيريد قصدي الطبيب هي قال نسي طبات العلماء مقاحنين اللي طونكو ادنا العقل المعقول لا ساجيس كشي يمكن ولا ثمساتي قبل ما نعدي الفولي لان الحراك بات نسقادش كاين كي تولى ثمساتين لا مالادي لا كريس سانيتير الرايوني كي غاكين يتولي غني كاين الى حق الوقت ثاني ذا ادنا في دوطر التيرناتيف الحراك انا حبسين جمعان باسكو سي اون كريز مونديال كوماسين كيف كوماسين ماك الايطاليان كيف كوماسي ذاك فرنسا كوماسي قلنا لي بريمي طون شغل سورتو الايطاليان وتدي من راه سيريو ومن بعد تنتلحق قلت راه الايطاليان اذ وان لوروب صغير لا الشين قلت هذا وان لوروب تاند الايطاليان ومن بعد نتسان تكوماسيت للستاد 1 قرداش للستاد 1 سي لاباريسيون دي بريمي كا لي بريمي كا وين قال لك كوني فرق لا الجزائر تموت نسعى للستاد 1 ومن بعد للستاد 1 يعني ما لحق للستاد 2 ستاد 3 غادي ذا تلي لا سيركيلاسيون دو فيروس كاين الايطاليان لا فرنسا ثورا تما ما كشمت للستاد 2 ستاد 3 صريغ يون سي تا ميدسان يمسلايت كيو فلاشين تيليفزيون يعني سكيل زيرو ماكسيموم نسعى اونتر 200 و 300 لي دوبيتال دو ريانيماسيون داك تعب لك سي كاتاستروف 200 300 لي دو ريانيماسيون بور اون بوبولاسيون دو 45000 افوازينون اونتر 40000 و 45000 ابيتون سي اون كاتاستروف ومن بعد نكون ما لاش كيف الحراك نكي شوي كونفانكو تما دي جون كاينين نكون يكثمور نموت غير قواد الموت ثلث قاد طرف العمري كما تصح تكتس مانيفيستي تضويت له لك اتوسط خمس ستيغماك يباباك يجديك يدول تماك تما سي دي جون كي يون با بري لا ديسيزيون باش تهلكين كنتي تو اسيوم ثني ديك جاسيوم هذا نروح غاد مانيفيستي ويتوقع كيرا مي اللاعب هذه ما تصنت له لكن قدامنا راه لا ديسيزيون ما صلح حتى خا ما تصنت له لكن ناخذينا باسكو تي مالادي ستو رابيد سيركيولي رابيد سنتات رابيد دونك وزمرت راه تحبسط ما تلحق الجزائر للستاد دو ستاد 3 البعيد زعما نشوف باني ندير لي رون كيف ليرون كيف انا مسلاي الحاجه هي الكورونا فيروس باسكو ارد في لوكازيون اني ديجا سا كومونس تبين العيوب لو سيستيم دو سونتي ديالنا مي ما تلحق فريمون ستاد دو ستاد 3 تبين العيوب مقران للسيستيم دو سونتي ديالنا شكيت نزرا سوالنا نسعى ان بريزيدون يحكي مع بوندون 20 طون يروحوا يتسواني دي برا تما il n'a même pas pendant 20 ans il n'a même pas construit un hôpital عند ذي سواني العمري لكن قال ان هوبيتال ديني دو سون ان هوبيتال دين عند ذي سواني العمري اخي تسوينا راس لي
كومام مش مثل الحاله تصيفطوا كيف الدياسبورا لي جورناليست ديونا كيف نزات لوبيتال لا سويس ديونا تسرجين البريزيدون الجيرس كي درنا غير موتنا غوينا انسان يحكم ثمورت بوندون 20 طون 20 سنه وقبلنا راه لوبيتال دي سوالي العمريس بورتو شو واحد لاني صور ديني نادير لا ناس بيان سور يبقى حاني يصير زمرات بنوض كسي واحد مثل البحبوحه الماليه اني ذا هنا تفغس دوك لي زافير دو كوربسيون دايلاس نزرا 3 انا 4 لي زافير كاين تورون جوستيس تصيفط شاف دو بوليس chef de police يسعى 25 appartements un pavillon راوي يسعى دي لوجمون دي ابارتمون صافت ميم وين دي لوجمون سوسيال سما دي فوا تهبلت ما الله يتكي الحوايج تشوفوا لا جوستيس لي زافير هيك تهبلت تسقرتي دي جون وسعين راه هما لو مينيموم لي دو كونسيونس دي شتيني ديكريين ديكريين لا كريز دو كونفيونس داش نديكري لا كريز دو كونفيونس اونتر لا بوبولاسيون مكذوذ لي ريسبونسابل اني ذا هضرنا تمسلين في الحوايج قارن نكوني لا سويس كيف نكوني الامريكان كيف نكوني وين كيف ومن بعد صليت العباد وفينا رندا ذهن وفينا شادشي وفينا رندا صوانين مهلكين وفينا رشوشات داوين وفينا لا ومن بعد استليت يا كونتراديكسيون اونتر يا ان بارادوكس اللي تعيش دون زي بلانيت تاعك وكوني تعيش دون زي بلانيت تاعك تسمى تلايت يونس على بارتمو 5 الجي 5 وهران 5 تلمسان سنات قلبليدا يوث كيثري في البحر يوث كوينا ومن بعد ديروح لسامبل سيتويني مسكينه تعيش ب 12 قخام تعيش 20 قخام تعيش كوينا قال كونفينمون قبل ديوت الفيروس نتعيش قال كونفينمون لي سيتويان الجيريا دونك يا كونتراديكسيون اسكي لي توتور نثني نكون ومن بعد نقول تسمى شتيت تمسلاي في لاكريز سانيتير ما نهضر في لاكريز سانيتير هاتي ندمان مسلاي جالس اونتر سيتويان نكوني راه كاين لي سيتويان مسلاي في الناس يا قنعلم بالليك لا لاكريز بصح لاكريز ستوشيما كدونيت سي كيك شوز كي دونجورو لي بي ديفلوبينغ يسعى لي سيستيم دو سونتي انا ديفلوبين مليح دانا قدام رزات واش دو فينا لا سوليسيون لا كريزي قرنا سليم الدن القيمه خام لون نسفخ ثرى برا جوستومون اسكو راه لي زالجيريان قاعدين كونسيون اسكو قاعدين ريسبونسابل فاس اتواغي ثاقيه اسكي لي طون ومثلا عمل كي ناد سيتو حراك إنيس حسين تحمد ثير رحمة ربي إنيس وين ورنتا كوذارة في ذاك الناطني ذا العبد قال لنا ريسبونسابل celui qui n'a pas peur il n'a pas peur pour les autres c'est quelqu'un qui n'est pas responsable on doit prendre notre responsabilité devant notre population je suis pas médecin ça va les avions وين يدقرني spécialiste في الدومين الناس الطبيبه كاين لا حساسي الطبيبين اتصل طبا في ديم سلينا ما دي ثمور ثما ديال برا قارن ايفيتي لو ريغروبمون بعد لي ريغروبمون اتعدي لا كريس سانيتاريين اتعدي ان موا دو موا اتعدى زداف لا سوليسيون زداف الرماد ومن بعد نقول ماشي غنحبس الحراك نزمر يا دوطر التيرناتيف ومثلا مالك سمحيه انك سيتو حراك دو ديسيدي ماذا قلنا يحبسنا خطير تكتيكيا امك ثمو الصحه ساعه لساس نا سيتو حراك فك الدرايس على اش كيف الحراكين نويد دابا ديك تزواره نقارب دا السياق هذوذ لا كونسيونس كوليكتيف هذوذ يفهم هذوذ يفقدي وينا باسيفيك سلميه وريسعدي في حد نسعدي نسمر شي نتنيطويين يبردان نسكسيني وسخن نسكسوينا سي دي زيماج كي سون بال شبحان كاين سدوذ من العالي الجزائر كاين سدوذ من العالي الحراك كاين سدوذ من العالي وهذوذ الجزائريس ومثلا مي لحق الاستاد اني ذا لحق الاستاد غير نركز نغ الحبس ودنا راه نحبس طورتورين العباد ثقرايني ودنا راه نحبس الا حق رمضان ودنا راه نحبس لا حق الهواء ودنا راه نحبس لا حق الحمان ودنا راه نحبس لا حق داسكواس نسعد داسكواس كومام تيخليوين نوي داسكواس تيخليوين وجميلنا نحبس نقارد كان ارزات نقارد يتلاحاو كاع سي تو لو موند كي دوا بارتير الا كان شونجمون راديكال دو سيستيم مثل حق لا كريس سانيتاريين ماشي غير فوسي وينيكيا ناغو فوس الدولان دايلانا عمر ديجا كوني الدولان دايلانا خدمت يمسليني ديف كلمين البرومي مينيستر كاينه الى حق الوقت ثاني ذاك على من هي كلان ديدس من هي كلان كونتريس ان برومي مينيستر دون ان ايتا كي سو ريسبكت il doit faire dans le sens de rassembler toute la population هذيك دي كونسين هذي شويه ماشي دو مونتي لي زان كونتر لي زوتر ثانوي ذاك هنا حذر مثل من هيك ديدوي من هيك دينا ديدوي de monter les uns contre les autres. Un Premier ministre il est censé de sensibiliser la population, de porter de donner des précautions. C'est pour déjà regagner la confiance de la population. Nous sommes خطير. إلا قد تعلم من هيك اللي نديدوين من هيك اللي أنا رديدوين. Parce qu'il y a une manière
بوتيتر il y a des معليش، manipulations ويدي سبوسيني غاش تسفغن تسفغن لانس لي مانيبيولاسيون لانس لي مانيبيولاسيون وك خدمي الوغ مانيبيولاسيون وك خدمي مانيبيولاسيون نادير سليمان نكيا وك خدمي مانيبيولاسيون كي مانيبيول ارجع نكيا اوتون كي نادير يسميو اوتون كي ميليتون بوليتيك جو مانيبيول لا غادي دي شوز غادي زمر غلط غادي الحوايج غادي سي با غراف جو سي سامبل سيتويان ميليتون بوليتيك سامبل مي ان بروميير مينيستر ماشي كيف لو ستاتut سي با لا ميم شوز il doit être responsable il doit être responsable plus responsable que فلان نكونيا فهمتي نكونيا اقرا نهضر دون زان ميديا كوميم اسكو سي ان ديراباج وهنا اسكو سي ان ديراباج bien sûr c'est un dérapage de monter les Algériens les uns contre les autres c'est un dérapage ça rentre dans la politique du système depuis le début Chermada le drapeau c'est toujours c'est dans le sens de مشاكنيا déterminer séparer pour mieux régner c'est la politique qui se France زي لا بوليتيك يسجل فرنسا 62 غارديس يخدم سيباري بور ميو رينيي دونك واذا كاين حدا من القبائل اللي بغانا نخمم هكا ومن بعد اون ديباسي لي طابلي القبائل فوغ بعد لي ديفيرونس كويثنا نوينا اشاك فوا سي شي يدخل دا مشكل باش نسيباري الحراك باش نسيباري لي ميليتون الجيريان تما لي سيتويان الجيريان باسكو راك دودي دوكيل فاقس ندوكل باش نكس تاعكم سينين سنو هنا غنشونجي توت ان سيستيم ومن بعد لحقد لا كريزي سانيتير اسكو شنو دير اسكو لي بورتور شي رايك اسكو غادي توحبس اكد رايك اسكو غادي توحبس وهما نعمل كينيك سيتو حراك دو ديسيدي كتشيني رايك غادي يحبس الحراك لي راسومبلومون اما الجماعه اما ديمونج دايني اما ماردي الا قاعد حبسن كاريمون ولا شاكوي راسومبلومون ايفيتي لي غرون راسومبلومون الا قاعد ايفيتي وين ومن بعد الحبس الالتيرناتيف الور شو انا حوس دوطر التيرناتيف باغ اكزومبل قال وقت قال مامون نخدم المهرس باغ اكزومبل شاك جودي اون فا انتونسيفي المهرس الجماعه باغ اكزومبل نروح المانيفيستي غادي نفوق المهرس الغاشي نكون وشحال الوقت تحبس رايك شحال الوقت Il est une crise sanitaire pour l'instant قدوني ثو ديفاني اسمر نديباسيا لا كريز سانيتيريين اسمر نديباسي نحق غلي طابنيا اني اذا نغلب الفيروسين نغلب الهلاكيين ومن بعد نعدي غويناطنين اش كيتلاقى نعلم بليك لو سيستيم سونتين ديالنا وكزمير راه الا قلي بي ديفلوبي ثان دي ليطاليا زريغ لي فيديو لي ميدسان دايلانسن يمكن تشكتيني لدوني تقارنس اون بو با اون زمير اون ديباسي قال ايطاليا un peu partout dans le monde entiers sont dépassés. L'Italie sollicitait l'aide internationale. L'Italie sollicitait l'aide internationale. Il dit que le système de santé qui est fragile et faible. Imagine que le stade 2, stade 3, le virus est en circulation. J'ai dit قال كنسعى ميم ماكسيموم 300 لتر ريانيماسيون دونك سا سرا فريمون اون غروند كاتاستروف ناتوريل البريمير مينيستر بريطاني كاين اساسا يفو ساتوندر مثل لي ممبر دو فوتر فامي مثل وين الفاميل سوين هذه مثوين هذه سي دي جون كي برون لا ريسبونسابيلتي علمن بليك سي كيك شوز تري غراف فرنسا باغ اكزومبل سا لو كونساي سيونتيفيك دي ميدسان كي تجمع ساكن دي ديريكتيف يا شكل ادوار فيليب كاريمون ادوار فيليب القهاوي ريستورون كلش القهاوي لو ريستورون لا الحاجه كي با ايتيلي لا في فيرمين جند شطوا على ترونسبور جند لي سونتر كوميرسيال دمدن ويزمر وسالي الدوله ادفر حنا دوطر ديريكتيف لي دوني لو كونساي سيونتيفيك اسندي لي لقى فيرمي ما فيرمي وبس سي ني ميم با دي ديسيزيون بوليتيك سي دي ديسيزيون لي سيونتيفيك اون فافور دو بوبليك سي اون فافور دو بوبليك ثمر دوي العايه مالك درنوه كاين في الحاجه كاين درنوه ميم داي باغ اكزومبل فرنسا لا اللي يجي لي جورنال قارناك خدم من فوندير ليا مي قارناك خدم من زعما مثلا الكورونا فيروس باش تسعدين وين تسعدين لا 40000 تروا لا ريفورم دي روتريت اون بليس لي جيلي جون زعما باش يصفقوا لنا مانيفيستين كيما قلنا مي يا لو كونساي سيونتيفيك اي اوتونوم لي بوليتيك سي سا لا ديفيرونس دون ان ايتا اني اذا ما يظهر لي سيونتيفيك تسمى خطيتنا كيف لا بوليتيك سيرتي تصح لا سيونس كيني سي كيك شوز كي دونجورو الا قد تنجمع مخام الا قد يلي اوني دون ستاد 3 الا قد يلي كونفينمون حذر ثمانون نكيمو ميساج بور لا بوبولاسيون يوجدوا ذات زايرين اسنينا حذر ثمانون ثاني لي دونجورو الفيروسيين ايفيتي نجمعنا كيف برا يا ويلي عادي الور نادير هناك il faut arrêter carrément les rassemblements اما الثلاثه اما الجماعه شفت كتير كثير نتسيتو حراك تو ديسيدي الها ما يجيو مع عبرتي كتيوين حاجه العايه كتشمل كتوره دي سواع ثاكيتوره اسك لي زالجيريان هضره كان عايش تدير موجي كونفيونس
Non, J'ai confiance au Gdoudaké et les murs. S'il faut arrêter une période, il faut l'arrêter. Justement, J'ai bien expliqué parce qu'il faut limiter la période de vin. Par exemple, كتشيني تنقطع كمالك سمح لي بور لاري ايميديا oui, oui. اسك بور لاري Je suis pour l'arrêt ايميديا immédiat, je vais- خالصو ما تعدي Mais bien sûr. بزاف تاكيني تفهم ماشي مي باسي كوني ثورا الساقي الحمد لله اني ضرونا كو ديال الجناس نتواليت الغشاك وقارن ماشي مزيح. Heureusement, les réseaux sociaux, les réseaux sociaux, des spécialistes qui sont en train d'intervenir, les données de Mara, les vidéoconférences, donc moi je vais dire, هذا كي خدم انت ولا نكون كي سنه الحوض الجارح هذا كي un peu partout نكونوا كذا الحكومه كي سي با باسكو يحكم كينا دا كان غيساول دا كان كنا كذا نفعلنا مصلحنا مصلحنا ثم زوج اش نبغى نبغى منه غادي غادي يكمل ام كي يكملوا منه يسكا منه غادي يكمل ما درني مذانا ما مثني مذانا يسكا منه غادي يكمل ما صحاني مذان صحان نصنغ ما الا اذنن Donc, même par rapport aux objectifs, parce que les objectifs, c'est des objectifs même à long terme. Mais chez nous, on a un fruit tout de suite. Nous avons les étapes d'arriver maintenant. Nous avons des femmes, même si on a des la Deuxième République. Il faut déconstruire le système. Le système est résolu partout. Pour le déconstruire, ça prend des années. باش تبنوا un nouveau système. Un système qui est nécessaire, tous فهم هذا بين عدن. وزماذا تبنوا ذا سكت صاصين كبار دي démocratique, un syndicat, une association, dans un système pareil, dans un environnement pareil. Donc il faut déconstruire ce système. Donc maintenant غادي يكمل. Donc الساكي باش غادي يكمل يقنس كذا نكوني صحنا ندما نوضن فوالا نوضن ما نوضن وزمران ما نموت وزمران نروح دونك انا غادي نصحى وهذه اللي ندير هذا سكي لي زيكسبيرونس عندنا كي ثموش نغو الزمران دونك سي تو بوبل اجوردي au peuple de se prendre en charge de se prendre en charge الساكي نسا الحمد لله الطبات سبيسياليستي قال لي تنغني نغد كبريد ادبغ ندم مسلاين اتفهم انت مسات باسكو واش كذا الحكومه نسا لورغانيزاسيون مونديال دو سونتي لو ام اس Il est en train d'adresser des bulletins. La situation, on va la situation. On a des expériences. On va dire le choléra. Le choléra. Le choléra, c'est زميرة. وقيعني فيروس. خدم دي فيكتيم. جنس مرة تعدى ناس شغلك. نكوني بارابور على هلاك يدينا نسى ليجيانا مان اتسيتيرا يا دي فيكتيم الكوليرا باش تصاد يعني باللي الدوله يقولوا كانت خبلات والزميره يعني كي تمالك يكون سعر ان سيستيم سانيتير ديني دو سون نو الضرر الكام ديال مشطوع الكوليرا تفكاكات خمي على غافاجيا ان سيستيم دو سونتي سي اون بوليتيك جلوبال سي اون بوليتيك جلوبال داخل البلان دو غوفرنمون ماشي داك الصوت الديسيدير سي لي سبيسياليست شي بغيت تخمم دي ثمورتينيك السيكتور بوبليك السيكتور بريفي امكان الحول الديجاج لي مويان فينونسي لي مويان اومان تبع السبيطارات لي سبيسياليتي 20 سنه سمحي لك 20 سنه العيبه مقران اش كاينش بيت تدير تونس طفر ماجد نروحوا نتصواني الناس الجزائريين تروحوا نتصواني تصل شويه سكت تصواني تونس سي تري كراف جوستومون ذاك 20 جيت راكونتي كانيوت الحاجات راهي او 98 روح زراغيدو ايتي مينيستر à l'époque يموت الله يرحم ربي pour poser les problèmes de la santé. Mais sur la ministre, M. Sadeh, je suis apolitique. Un. Deux, on s'arrête à la santé de Mourna. C'est ça que je dis, non. Aucun ministre. Il n'y a qu'un médecin, c'est l'équivalent d'un infirmier en Tunisie. On s'arrête les ambulances. Il n'y a que des cercueils ambulants. C'est-à-dire que ça va n'amener pas à ce métal. Quand un ministre de la santé, à vous, les halam thagir, je dis qu'il on n'a rien dit. Donc, c'est à la population aujourd'hui de se prendre en charge tout de suite par des mesures de prévention. Ce n'est pas que l'on a des choses qui sont donc, il faut يعني كنسمح سيسير اسمح لنا مع الراديوات مع ساعات طبات التلفزيون نكون ساعات لي سبيسيست داخل الحن قبريد ساكي زمان ندخل من دي فيديو ديريكت خدمه ولا ils vont s'adresser direct les conférences الغشيم ايت ما فوالا on va marquer une trêve
اون تريف ايثيكليه من نغني نون بو ديسيد دو تورزاكسيون لا تريف كاع تديسيدي ني طبا الزرع 15 مع 20 يوم شهر ابرا نواي اون فا فير ان بوان ما الا فهموا لا بونديمي لي ميتريزي سي بون زمان نخدموا ترانزاكسيون ما الا مازال مثل تمثلت مالك لي قبل سراوالي يوسف لي تمثلت ساخي الحياه كاين لا مثلا وين كنكون نفا ماردي بروشان كنقدر نفا فوندرودي كاع الجماعه 57 يويكي ذا شنو نقدر نسد 80 للجزائر يا ديفوان ولا ترى كوني نسفهمت هكا مثلا نسفهمت ومن بعد كو شاكي راسيم يكونوا نحن نتسرى قد يسوالنا كذا كيما الغاشي غنحبس يبغى يروح هذا يحلو نادي بحال وين مي ما تفهم داشي قلال فرا يبغى يونادي هليك غادي تيمات فهمنا يا ماشي سي جندرميناتنا وين الحبوس مي اكادي لا الكونسيون تروحوا نار هذا الحون وهلكنا المسن وهلكنا راويه فهمنا يا دونك سي سا نو مو جي كونفيونس هكذا صح اون سيت بوبولاسيون ولا غدا شو ils ont déjoué toutes les manœuvres قلال depuis une année c'est des manœuvres يعني diaboliques ماشي رقصه سي المخابرات تتخمن et les ont déjoué ils ont joué sur les cordes sensibles très sensibles le régionalisme la culture le drapeau ils n'ont pas réussi moi je crois que cette fois-ci mais je veux dire juste une chose le Premier ministre il a raté une occasion de se taire il connaît ce matin avec dire la vérité parce que là bien sûr il fait de la provocation non mais c'est pas il a fait de la provocation c'est-à-dire vous êtes contre le peuple algérien il a joué sur le corps des arts غنانتي لا انسان كوني ما راه ضد ما غادي نحكم وريا شي مي شي قال لي فاسن خيات ديريير يديسبوسيني هكذا ديري الى قتل جواكينا ثنا ريطا فوس نسمح سي سران سكن كوني نفعلنا سي با مينيستر ان برومي مينيستر غادي نجي يخدم فما قص مستقل موش قص هذا شي خمن ماشي ساكين راه خدمن دونك الساكين روحنا دينين ودود الجزائري ونسعى الشما دينين لي فيريتي ونسعى نكونوا زمران قابين فهمت الشعب يزمري مانيس يزمري مانيس الساكين اللي تري كونسيون غرانا كي يبدا الحمد لله تسكر لي جون لي ستاتيستيك دي جون تواغس سقلينا يعني لي انستيتيو مونديال اللي تهضر في لا جوناس ميم ديال الجزائر لي كاتيجوري جون النيفو دو كونسيونس شحال يكتب على لي ريزو سوسيو سي فورميدابل يا ان افونير دون سو بيي فهمت دونك لافونير كي وإلا قارن جني الحكومه كي ني الكورونا غادي يحبس يوسف ما سقساك عشان زكوس نحكموا سلوية قديم نديرو حنا كتذريم ندي تروح تذريمت نا البودجي اكس وخصن السيكتور دو لا سونتي ما نوفا نسوا خرصوا مع هذا السيكتور دو السونتي يقرب في مولاتي جهاتين فاع ما سمعتيت لا عرض لا كيستيون كي لا كيستيون كي هي الحركه كل كريس سانيتير كي سي كوم سي السنة un jeune qui توالي تفاث il est convaincu d'ailleurs il est convaincu parce que quelqu'un qui est convaincu il dit sur la l'artfira il dit sur la l'artfir دين ديال التصرص نريدو ذا فيركان سي تو تافي نورمال هذا يخدم هكاكيا شو المعنايس ساكا اون كونفرونتي ا اون سيتياسيون عندها يا اون ريكوبيراسيون بوليتيك مي ماشي الحراك لا ريكوبيراسيون بوليتيك سوكي كذا كي يبغانا هذ كملنا هذ حكمن افي بوفوار فوالا سي لي زيزورباتور دو كاليتي هاكي الساكي مايلا باغ اكزومبل نتينيا كاين شي توالي مايلا باغ اكزومبل هذ خطره يال لا سونتي الغاشيه اكو الحراك كي باش انت كنا ذي كملنا غادي يحبس ان كدما لا سونتي الغاشيه جو بار دان برانسيب باسكو يقارنك ضرب هذيك لو سنانك تقرا الساقيه ذا رون الشاب كان لا ينضرن الساقيه ذا زوالي كان لا يمضرن افايغار باسكو بريميرمون ونسعينا سيستيم سانيتير سيستيم دو سونتي جهد تاكي ان تني لنا الغرس يا با ils ont mis le pouvoir public algérien c'est qui n'a de mazati الدنيا par rapport à cette crise sanitaire, cette pandémie, ils ont pris de retard. Un retard énorme pour sensibiliser la Rachid. Mais quand on dit la sensibilisation de la Rachid, mais le ministre, mais le ministre dit الحوث في سوث تيري لا شالور هذه ينقص. وتقام بليك لا شالور كتفي مانيس. فوالا هذه ينقص. فوالا هذه ينقص لو فيروس هاكي نو. Il y a des spécialistes. Il y a des spécialistes.
il y a des gens qu'est-ce que ça veut dire ce genre de crise sanitaire. C'est à eux de mettre en avant leurs expériences, de mettre en avant au moins avec la collaboration des autorités au niveau local. Je pense à les élus au niveau local, je pense aux médecins. Ils vont faire quelque chose, ils vont collaborer, la société civile, au moins d'une manière sérieuse et rendre de confiance parce qu'il y a une rupture. C'est sincèrement à il y a un déphasage entre le pouvoir public. maintenant هضر على la question يديري من الجزائر ددان 20 ans الحكم عند الجزائر. Il a connu le trésor public algérien. Il a connu une période d'un sordide تفقيضا عند لي بنك شلون دي سوردين والصونا مرضي ثمورتي جيرات نرضى نخلص ميم لي دات لي بي افريكان سوردين نرضي ندير فيمي نرضي ندير فيمي ناخذ منو كون شيء ils arrivent même pas à construire un hôpital avec des normes, avec des standards qui sont reconnus à l'échelle mondiale. كان مذيا نكيني لا كومين قاعده تياشا قاث بوغردان قاث سي يوسف ونسايا ديسبونسير عند الغاشين زمان دار تسجنيث normal. Un dentiste normal, même s'il y a des améliorations. Mais vu le nombre, la vu les richesses de pays, c'est quelque chose, il y a des disproportions énormes. La question de Hirak, la question centrale d'Eschwitz, est-ce que on va mettre en place, on va mettre en avant la santé, l'arachide, au détriment des luttes démocratiques, parce qu'il y a un enjeu. Ce que le pouvoir est si le pouvoir, si on va marquer une trêve, notre mouvement en parallèle. Le pouvoir, ils ont toujours fait ça. Ils ont toujours joué sur la fragilité des autres. Nous allons en 2001 de la Kabylie. En 2005, ils ont créé une situation de fait où les maires en Kabylie. En 2005, c'est l'administration centrale. Le secrétaire général de l'APC, et que ça a un élu du peuple, élu légitime démocratiquement. Tout ça, c'est des acquis qu'il faut faire attention à ça. Justement, il faut faire attention à ça. Pour préserver les acquis. Justement. Le pouvoir pour le récupérer. C'est que الحركة راون الشعب فما تهضر راون الشعب il a créé une chose extraordinaire parce que il a resserré les liens hier براون الشعب هسه كيما ردني راون الشعب إلا un étudiant إلا وين نغرياله إلا فلاح إلا الشيخ اللي يكون c'est un peu pas c'est-à-dire أنا فك la société داخل est représentée داخل هسه on vit une situation sanitaire. Moi, j'ai confiance aux jeunes étudiants, aux jeunes médecins, à nos jeunes médecins. C'est à eux, avec les autorités au niveau local, je pense à ce que les élus au niveau local ils vont jouer un rôle important pour mettre en place tout ça. Il faut le divorce qui il est consommé de le régime. Il est consommé. Et là, nous, on doit passer à une autre étape. L'autre étape, c'est l'auto-construction. Parce que tu vois, ما تسمعي بنزق لي تيرم قاعد يتابع عندك كان نسفهموا تاع هاميك شو البراتيك شو التيران هاميك شو تسوي شو لي ميكانيزم les mécanismes par exemple chaque commune
Mais là, chaque commune, à titre autonome, il invite des spécialistes, il invite des professeurs. On a des médecins, on a des gens de médecins, on a des associations. Mais là, si on met en place tout ça, on peut expliquer en amont aux gens qu'est-ce que ça veut dire le virus. Parce qu'il y a deux choses de problème. Il y a le problème d'information. Les autorités publiques, ils n'ont pas joué un rôle. D'abord, il faut faire en sorte de récupérer le retard pour informer les gens. Mais tu as les réseaux sociaux. Non, mais Facebook, les réseaux sociaux. Mais il y a le médecin, on a des conseillers, on a des gens qui sont asthmatiques. Les maladies chroniques. Voilà. Un ministre est responsable. Il est responsable de donner un discours face à une crise sanitaire, face à une pandémie pareille. Donc, c'est face au Hirak, qui a mis en place une politique de divorce, parce que le divorce, il est consommé par le régime. Après, c'est aux gens de Hirak de s'organiser. D'accord, de s'organiser. C'est à cette jeunesse extraordinaire, cette jeunesse, qui nous menace la jeunesse. Il y a des médecins qui ont de la commune, il y a une association, ils ont invité deux médecins tête, ils ont fait une conférence sur le coronavirus. Ils ont fait mais là, par exemple, chaque commune, chaque tête, elle a déjà ça crée le lien et de créer le harak. Parce que le but c'est de casser le harak. Parce que dire un ministre les Algériens, moi je le défie. Avec toute transparence, avec le bilan, avec l'état des lieux du système de santé d'Algérie. Parce que maintenant dans la Algérie, Alger. Et le Sud, qui va assurer les Algériens. Il faut assumer ses responsabilités devant des crises pareilles. Parce qu'il y a mal وقت ندير. Excuse-moi, il est le pouvoir il profiter de la situation pour se redéployer, soit des قاعدوك تورقينيس. Ça ne profite pas la situation, ça ne profite pas au pouvoir parce que la crise c'est une crise mondiale. Déjà le débat déjà les télévisions privées ça commence العبادي واش يتفرن الحراك واش déjà تعرف باللي مازال الحراك. Le fait que nous débattons في الحراك تفرن العبادنا وتفرنا راه اي سمنا كويا عندنا كويس لحق لي طاباني ذا ils l'ont posé la question est-ce que ملي قد تفرن العبادنا وتفرنا العباد donc c'est une réussite الحراك. Le fait qu'on a maintenu اجتهادنا ومن بعد la jeunesse qui تقارني بينيس قال البحر veut dire elle a perdu tout espoir. غادي يروح هذا يحرق يول دونك يعلم دو شونس سوا ذي مثل سوا هذه لحق دون نوتر راه كيعلم بلي كيسعى بلوس دو شونس هذه بس كو هذه لحق غوينه دونك il a perdu tout espoir. Mais le problème c'est pas un problème qui concerne une personne personnel اكس اي دي 10 مدن 20 مدن حارقين دنيا هني كاين السي لا بيرسون لا كونتراكتي لا مالادينيا دونك يسمر تيسنتي وينيا وهو يتزويت دونك لا مالادي سيركولير دونك لي جون ils doivent être conscients être responsable devant la situation parce que c'est quelque chose qui est vraiment dangereux le danger donc العباد اللي قد l'inconscient par rapport à la situation زريغ لا فيديو les Italiens les balcons d'Aglensen تغني l'hymne national d'Aglensen avec des instruments de musique وكيف كاين صافي لا شير دو بول تما تحس كاينين هادشي هذا شعب نبذنيك اي سا دون فريمون اون ايماج دو سوليداريتي دون ليون وين كنا تغني وين لي بالكون سنا كويس تغني دا كويس وين
C'est une manière que le hirak هذه يكمل les balcons les gens تغنين avec des instruments de musique des vidéos sur internet le principe C'est une alternative. c'est une alternative voilà le Parmi les principe moyens. parmi les moyens امشي نكمل كي زر غدا كيم كيتوالي غير تمثال c'est que on doit garder la flamme الحراك تسمى ماشي هذه مثل الحراك ثفث. ثفاثنا تشعل الحركه تقيم شو شرا تقيم باغ اكزومبل لي ريزو سوسيو شاكيا افيك سي مويان وي سي ان شونتور سي ان ارتيست وي سي ان بوليتيسيان وي سي ان كوميديان وي سي ان كل يوم دا شو قال دومين دا جلاس هذا اون فا اوكوبي لي ريزو سوسيو دو ان دو نخدم كي نخدم ناعق لا سوليسيون المهراس لا سوليسيون دي جون دي بالكون انا فاغتي هي كتفون اش نتقرعض اش نترين خطير يزمي يكون دي فاي غاشي مرضيه كذا ادفون ادفون اوكوبين الجي باغ اكزومبل نار الجماعه هذه عمي غاشي ويديك سي الجيريان نو نكون لا في بويدك يقارن كون انتو غير غنفير ماشي اون با الدروا في ميم دي زوبيراسيون داخل لي ريزو سوسيو On n'a pas le droit de condamner quiconque. Chacun est libre de s'exprimer de نسحويس un état de droit, نسحويس un état de démocratie, نسحويس ماشي نوصل باش انا رومبلاسي السيستيم ونقدر تقرا يوي انا مسلاي dans un état de droit dans un état de liberté d'expression avec argument فهمتي ومن بعد نكون من راه في الارغيومون لا كريزيني سي لي سيونتيفيك نيكي ça me dépasse ça dépasse فهمتي les gens qui sont concernés par la question c'est les scientifiques. Mais le pouvoir انا ديالي بو ديكريتي ان ايتا ديرجونس بون كيس قانون كيف كيس قانون ماذا قلنا زعما مالك ما وفقيه برا باللي غادي ديكريتي ليتا ديرجونس فاس لا بانديمي on va pas prendre en considération le pouvoir c'est de côté il déclare l'état d'urgence l'autorité de l'état دويه ساعه ذاك خدم لي زيليكسيون ونستعرف رئيس دونك حراكيست نقرض لي بريزيدون اللي با ليجيتيم فهمتي دونك كاين ديوسنا ليتا اللي با ليجيتيم وين كونيا ليتا on le met de côté parce que l'état on est contre le système lui-même. Donc le système, il n'a rien donné pour les Algériens. Depuis 62 ans, nous sommes dans un état de corruption généralisée, la corruption un peu partout, au niveau de toutes les échelles de la société. C'est un État qui n'a même pas pris de construire un système de santé, un système d'éducation, un système d'enseignement supérieur et la recherche scientifique, un système de culture, un système vraiment une société qui est يقبلين في الصح وتبنينا لي سوسيتي يقبلين في الصح ونسعر ميم با دي جون كي سون دي استراتيج تخميم استراتيجيه تخميم استراتيجي بلانيفيكاسيون لي غوفرنمون قاعدين ونسعر شي جور دو بيرسون مي داكي شويه كاين ساعه الحق بور بريزيرفي يسمح لي بور بريزيرفي لا سونتي بوبليك ساعه الحق كان كونفينا باغ اكزومبل الجيا هذا غلقا فاد مو اللي كنلقاو نكوني لو ديسكور نتاعنا اونتر نو لي حيراكيست اون فا سو ديباتر اونتر نو لي حيراكيست ومن بعد اون فا سابوي سور دي زارغيومون سيونتيفيك ما ذكرني سيونتيفيك هاد مسلاينا كاينين لا وكا نكوني اوتون ميليتون بوليتيك او بو utiliser les arguments parce que c'est des scientifiques qui font c'est de la production scientifique ومن بعد غير لي حيراكيست اون فا ديباتر اسكو لا مالادي غاينيا زمر اخذ الدور ناخاتيا نقراس لا مالادي غاينيا ثمور تاع حوايج الرويس تمور ثلاث حوايج الرويس ومن بعد الرويسين سي تو الموند نو حوايج كويت ما الا غنتسنى باش هاد ليبيري ليطا يجري فاس البوفوار هنا باش دنا في دو كوتي دي مور سا نارونج بيرسون نو حوايج اسيد ليبيري اي ذاك هذه درن ماشي وي ذاك هذه يمثل نحوايج اسيد ليبيري ثمور ثلاث كي عايش نزيك شي مدن لكن هذه اللي ندير هنا دي ثلويث هذه اللي اليسار إلا حقد الوقت غادي انت تفغل العباد الماردين يوم قرويس اللي بغا غادي فوق كوينا نقيمو on va débattre entre حراكيست on va discuter on va débattre mais est-ce qu'il est temps est-ce qu'il est temps de passer à cette action ça y est il est temps est-ce qu'il est temps الحراك نجمعنا نعطينا يا ونجمعوا متفق ونتفاغرات متفق مع الفرق متفق مع دوطر التيرات وي بيان سور نقارض لافونتاج سي كو ديجا بارمي لي زافونتاج ديال الحراك ثمورت 62 الميد 22 فيفري كسنا غنمسلاي مي 22 فيفري غير ذاين نقول نمسلاي غير نغمس لي زالجيريا يا دي اسباس دو ديبا يا دي اسباس ديشونج يا دي اسباس نوينا صافي بليزير ما طلير كيلو كاري كليكتيزيوزيون يا كيف سعيد ما قبل سنجماعه الجيك قسمتينا ان بو بارتو دونك صافي بليزير دانفيتي ان il va donner un avis scientifique, d'inviter des biologistes, des spécialistes du domaine, et de un avis scientifique, c'est de démarrer à partir de là. L'argument à partir d'un avis scientifique, un débat qui est est-ce que nous faisons des avec des arguments
نكي شوي كونفينكو باللي لا ميور سوليسيون الى كنقيم قخام ادنا نحوس دوطر التيرناتيف يمكن نكمل الكومباين دايلاند يديه مع الوقت هو تقرا امالك زعما تصعد روح اونشيني ديالك C'est-à-dire qu'il est bon, cette gestion politique catastrophique de la pandémie. رابيدمون إن كادو غالا مثلا غاشي دينا ساكي البروبي مينيستر نسن ماشينا فريمون سي تري تري كراف. تو سي ما كنا تروح ضريون واخا ما طفل مدنا كهل كان تمتثن فما داك الشيء ناس المصلايض الشويني تو فالي ديفيي. Ça c'est vraiment ça nous touche même si نبنا في لو ديسكور اكي mais ça montre quand même un degré d'irresponsabilité. Parce que nous en politique, un responsable, quel que soit les idées, mais il doit être responsable dans des moments américains. ديفيسيل Oui, nous sommes déjà sous l'état de siège. Parce que je suis on a trois niveaux. Ça, l'état de siège, l'état d'urgence et l'état d'exception. Nous sommes sous état d'urgence. مراك من عنات الحوض مراك من عنات الجماعات مراك من عنات المصلايض ميم سور فيسبوك تساوي الغاشي هاني نادايا كاع ساعدين اون جوستيس مي امش شغالني نخمم نعرف في لابونديمي ما داوضا يساقي 27 مدنا داخل دون اون سال دو جوستيس ود رحت لفامين سندي مدوكال سنا كاد بلينا توا شرعا ميطاع نكذينا ها اساقي واقي ماشي الهلاك ما هني دون دي فورغون وزيد كي لاني فورغوني ولا شكل هو غير ديك الشمن هاني تست في الداخل انتوض لي بريغاد انتوض الحبوس ما رسم لي لوض دون زين سولين 40 مدينه تسالي 300 بيرسون اسكو كيما ماشي الهلاك نو هذا قد يمسنا راه في الهاي تيقول تحبسنا راه يجيني هن كانوا بريد دونك اون فا دير اجوردي وي كنخمم لان دوطر فورم دو لوت ما بوندون لا ريفوليسيون نبدا نخمم لا غراف جينيرال جنافري مي من جا ساكي لا رو ماشي البوفارات يا وين اون فا لا ليسي بور الفيروس فهمنايا دونك دي كان ريكي ثمسه الفيروس هذو غالا ميدا بريد اول تقرا يوسف رابيد كاين رابيد يعني دينا كان ديال الى غاشي وكذا غدي لنا سنينيا il faut écouter les scientifiques, les gens du domaine. C'est vrai que le virus qui existe parce que c'est une pandémie qui a pris une ampleur à l'échelle internationale, mais aussi qu'il y a des ناكنيوث الحاجة. كل وين لا يمثل في الجزائر أسقيم تاع كومث وذافو ياكي. أسقيم تاع كومث لا كونسيونس وذافو ياكي. أخطار شحال سنين ياكي. يصوردين فقضن الجزائري اللي ريش وزمعنا لا ميم با devenus des hôpitaux avec des standards qui sont reconnus and ils vont prendre en charge ce genre de crise. سمير يوسف اول تقرا يعني ندير اول يوم نسكر كيك دينير كان امنو غادي يكمل الحراك غادي يكمل دي مانيير دو نوتر الى كنكمل سي ان دوفوار vers devant l'histoire et vers les générations futures الا كنكمل الا قد اللي بيري ثمورت غير فاسنين اللي مصبطلين غير حكمنا كاينيا ورش لعنا راه زين غنكوني ما نموت نا غندار خاطر كل تسمتثني ركاز نغي قلب بحارات كل تسمتثني ركاز نقل السبيطارات كبردان قلنا ورش لعنا راه ما نموت نا غندار يا راه كاينه درنا في تمثال العاليه تمثال الهان نتبع عيني غدنا لي سيونتيفيك ادنا في دوطر التيرناتيف يمكن كاردي لا فلام الحراك اون فوا تعدات مسلسلين لا كريس سانيتير امنو غادي يكمل بيان سور تنمت وقانا كذا كي تقرا ولا جامي تمتسات تيكتي تقيب تمتسات هكاك زعما توفق 100 فوالا حوايج حيين حوايج راه نموت يعطيك الصحه مالك سعد علي يعطيك الصحه يوسف جاروني يعطيك الصحه انا ديريك سوح ما كتشكر محمد جوديا سي تمور لونجلتير سي لندن هكا اكنيفوي حاجه جزائريين يبود الحال تولهن نهار تزمرت نسن يبود الحال هذا عاسني ما نسن وكي ماشي تكلخه ماشي ذا استهزيت وكي ضطان ام قرحان ضطان اكزكرن يثمورا يبود الحال غافي مذنن غافي جزائريين سوماثا كنا عاسني ما نسن هذا حذري ما نسن ديك ماشي تكلخ ان شاء الله تعدي على خير تمثال تاكيه وتقرا ولا ساعه الوقتيس ساعه سوري في تمثال قد ذكر ديال 64 وين شي ساعه داك لي زوبستاكل ماشي بوني تاكرا غير يسوين سنه كذا يعني كي جزائريين تولا غيد وطنا كي تغليد تواغي تاكيه الا كي جزائر عاسي ما نسنا سيري نفاس نسن هذا خمنتيكم مين هكا ديك السنه كوينات نومن انا ما تعدات واغي تاك نسرا من خير تموت لنا بقاو على خير في المرتي يعطيكم الصحه